الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله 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 يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله. أنت رحيم لك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. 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 صلى الله على محمد صلى الله عليه يا إمام الرسل يا سندي، الله الله أنت باب الله معتمدي، فبدنياي وآخرتي الله الله يا رسول الله. يا إمام الرسل يا سندي، الله الله أنت باب الله معتمدي، فبدنياي وآخرتي الله الله يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا بإذن الله محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا بإذن الله محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم آمين، اللهم آمين. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات